ما بتتخيلي قديش فرحتيني اليوم يا ويام. الله يجعله من الأولاد الصالحين ويربى بعزكم. ما شاء الله. شكراً مولاتي السلطانة. الله يطول بعمرك ويديمك لأحفادك. الله يحفظه ويحمي لك يا ويكبر وعزك يا مولاي. الله يحفظ لنا مصطفى كمان. بدي سميه على اسم المرحوم أبي، وإن شاء الله يصير فاتح عظيم مثل السلطان سليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. سليم سليم سليم. أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعله ولدا تقيا ومباركا ومتن الإسلام في قلبه. آمين. اللهم اجعله من الصالحين. آمين. واجعله من رجال التقى والدين. آمين. اجعله سندا للدولة العثمانية. آمين.